شفتك كانت الدنيا ولا فكرت في عتابك. الظاهر ان اليامة هتقوم. ليه؟ اول مرة اشوف وشك الكشري يبتسم. يا ترى ايه اللي جرى في الدنيا؟ شفت حبيبي. شفت يا حبيبي وفرحت معاه. مدد مدد يا حب. ويا ترى مين بقى حبيبك؟ اصغر ولادي كروان بيغني بيحبني. حتى الشنطه اللي مليانه فلوس مش عايز منها حاجه. ادعي له اصلا. ربنا معاك ومعاه يا رب. هي الشنطه دي مليانه فلوس؟ ها؟ اه مليانه فلوس. اكتر من 200 جنيه ما تباتش هنا. لا اكتر شويه. ملايين. ملايين؟ واهل رمك بملايينك على القصب يا اخويا. لا الحكايه طويله. طب وماله؟ احكي. احنا ورانا ايه؟ الليل يحب الحكاوي والصحبه. مين هيصدق حكايتي؟ انا. بتهيالك. انا الحكايه اللي ما تصدقش. مين قال لك؟ كلنا حكايات ما يصدقهاش غير اللي عاشها. عشت ايه يا يهود؟ انا خايف احكي لكن عايز احكي. تصدق بقى ما تصدقش. انت حر زي انا ما كنت حر. لحد ما في ليله ضاق الحال براجل ومراته وعياله. حتى العيل الصغير اللي بيرضع ما كانش لاقي له حق اللبن. هو وحده الرزاق. الواد اللي بيرضع ده هو نبيل اللي انا شفته الليله. يبقى اكيد اللي ضاق بيه الحال هو انت. ايوه انا. سبحانه. جعل الجعان معاه ملايين. خرجت زي المجنون ادور على اي قرش في عز البرد والمطر. ابن ادم شحيح وما يهونش عليه. فعلا ما لقيتش حد يسلفني. كل الابواب اتقفلت في وشي الا بابه. كل الابواب اتقفلت ورجعت في الضلمه ذليل جعان مفلس. لقيته في وشي. الكنز من الحلال؟ لا يا اصغر. ست حلوه؟ برضه لا. حيرتني بقى. لقيته في وشي بيضحك وبيقول لي اوعى تقلق كل اللي انت عايزه هيحصل. انا خدامك وعبدك. افتح لك كنوز الارض. هوريك اللي عمرك ما شفته وهدوقك اللي عمرك ما دقته. مين؟ الشيطان يا عصبي. طلع لي في صوره واحد صاحبي كان قريب مني بس كان مات من فتره. اتخضيت. الدنيا ظلمت ودارت بيا. لقيته بيسندني وبيحضنني بيقول لي كان لازم اطلع لك في صوره صاحبك اللي بتحبه عشان ما تخافش. صاحبك ونوس مات لكن انا موجود حبيبك وخدامك. ملعون. عارفه ابن جزمه بيقف لابن ادم عند كل ناصيه ويصطاده في لحظه غم ويركب ويسوق. يعني انت مصدقني؟ كدبك ليه؟ يعني مين يصدق اني قابلته؟ يعني ما بتقولش عليا مجنون ولا بخرف؟ بقول عليك سيدي وتاج راسي. ايدك ابوسها. لا لا استغفر الله. ايدي انا تبوسها؟ ده انا انجس من فار الميضه. ما عملت اللي ما يعمل. مشيت معاه مشوار طويل. ربنا ما بيدخلش حد في موال صعب زي ده الا اذا كان غالي عنده يا سيدي. واللي انت بتحكيه ده اللي يستحمله ما بقاش اي حد. كمل. 20 سنة يا قصبي وانا في الشر ملك. مفيش ذنب ما عملتوش وفي ابشع صورة. مقدر ومكتوب يا حبيبي.
لحد ما في ليلة شفت انشراح والعيال من بعيد وأنا تايه، قلبي اتخطف. ولما روحت لقيت راجل فقير أعمى تحت الشباك بيطلب من ربنا الصبح. اترعبت، أول ما طلع الصبح جريت على انشراح طالب السماح والعيال، لكن الغيبة كانت طولت 20 سنة. قفلت باب رحمتها في وشي. الست اتغلابة والحمل تقيل. من يوميها وأنا هربان منه، مش عايز أكمل عهدي معاه ولا أسلمه نفسي، لأني عايز أقابل ربنا حر، مش عبد لأي حد غيره، لأي حد. سبت الدنيا والعيال والبيت والفلوس وهربت ليه؟ يقبلني يا صبري، يقبلني. يقبلك، يقبلك يا حبيبي، يقبلك. بس خلاص عمري راح، مفضلش غير ايام. لو فاضل دقيقة واحدة بيبعدك عشان يقربك، بيرميك عشان يرضيك. غواك وربك رضاك يا قوت البني آدم. متدلع المحبوب اللي يقدر يغلط ويقدر يقول يا رب تتمحي ذنوب. أهرب. ارتاح يا حبيبي، ارتاح. نام نام وقول يا رب. أهرب.